الجو اليوم أبرد من أي يوم مضى. اعتقدت أني سأتجمد. تبلغين كثيرا ماروكو. هل أنت من النوع الذي لا يتأثر بالبرد؟ ليس تماما، أنا لا أطيق الاستيقاظ في الصباح، يزعجني. هذا هو ما قصدته. لو كنت وزيرة التربية والتعليم لجعلت أيام البرد إجازة رسمية. لا يمكن لكسولة مثلك أن تكون وزيرة التربية والتعليم.